سلام الله عليكم اخواني الكرام، معكم محمد زين الدين. صباحكم مبروك، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ عاوتاني جبت لكم الجديد، الجديد في عالم الخيول. جبت لكم الجديد في عالم الخيول كما قلنا، ففيد واستفيد، فيد واستفيد اخواني الكرام. كما شفنا الشرابه كيفاش درنا ليها، دابا حنا غاديين دقه دقه مع هذا الشيء ان شاء الله، وانتم كتعيشوا معنا لحظات اللي كنصرعوا فيها اي حاجة الا كنوريوها لكم. اول حاجة بعدا الاخوان الكرام، صباح الخير عليكم. اول حاجة، السيد اللي صاحب المشروع اللي شفتو ديال ايركات سميتو، راه وصل ولله الحمد، وصل لدارو مع 2 ديال الليل. شد البارح الطريق مع ديك 9 تقريبا، 9، مشى فرحان الحمد لله، الله يكمل عليه بخير. وصل لدارو، راه دابا في السوق، مشى للسوق هز وليداتو، مشى يتسوق. دابا غادي نهضروا على هاد الابتكارات، يعني هنا فين كيحضر بنادم العقل ديالو وكنقتصدوا لا من ناحية الفلوس، يعني الوقت شوية مزيره، وكنديروا فكرة اللي هي غادي تدوم اكثر واحسن من نشريو شي حاجة جاهزه. يعني كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش نوريكم كيفاش تصرعوا الوكالات ديال هنا. بغيت نرد على واحد جوج او ثلاثه، قال لي زين الدين حنا كنحبوك وداك الشيء، ولكن بعد من الخيل. الا كتحبني دخل سوق راسك، انا نجيك من الاخر، ولي تدخل سوق راسك. انا الا كتحبني بعد مني، ما تبقاش تنصحني. نصحني في شي حاجة لا خطات او لا درت شي حاجة ماشي هي هذيك، او لا تقول لي مثلا هاد العود ما خدامش لك، هذا فيه فهمتي، هذه نصائح. كيفاش تقول لي واجداك الخيل، بعد من الخيل، دخل سوق راسك. هذا هو اللي نقول لك، انا نجيك من الاخر. بارطاجيو الفيديو باش نشوفوا غديريه، سير. نشوفوا كي غيجي هاد الفكرة هذه، كي غتجي ما شاء الله. فكرة واعرة بيني وبينكم، احسن من الوكالة ديال الحيط، يعني فاش كنديروها بالياجور ماشي هي هذيك. صبغت الباب، ها هو غنصبغوه اليوم ان شاء الله. البيبان جاو في الازرق واعرين، غنديروا لهم الصفر. المهم كنشارك معكم من طقطقي. سلام عليكم. البارحة يوسف، البارحة يوسف، هذا علاش داروه؟ علاش تقابل؟ ديك الساعة راني هو. صافي، ماشي مشكل، ماشي مشكل. هاد الثقبه اللي غتكون هنا ديال الشراب. لا لا لا، زيد طلع، طلع. لا صافي صافي، لا هبط هبط شوي، صافي على حساب. باش يبقى ديما عنقو طالع. شوف دابا هادو هما الكروشيات، هادي هي الكروشي يكون مقاد. لا كحزو شوية هكا، لا. دابا باش يبقى ديما رامل. قديمة رامل. هذا هو الكروشي. صباح الخير خويا. هنا غادير الكروشي، وهذا ها هما الكروشيات. شوف هما الكروشيات كيلصقوا في الحيط، وهنا السطل كنحيدوه الوقت اللي بغينا. غادي نحيدو نخليو ليه هادو، غنديرو ليه واحد سميتهم هنايا، اولا غادي نقطعوه على هنا باش ما شوف، غادي نقطعوه على هاد ال niveau هذا، وها هو طلع لينا رخيص وصحيح، يعني غير تبارك الله مخدوم. شوف خرجوا خرجوا، فكرة زوين. هادو طلبوا لينا شكون اخويا يوسف؟ ما عرفتش انت مالك، ما عرفتش شكون هو. صافي دابا الوكالات castrées، الوكالات castrées، وهاد الشرابات تا هما castrées، جا داكشي زوين. ها هما ها هما 4 كل عود. صباح الخير خويا العزيز. ها هما شتيهم داكشي خفان زربان. شو بغيت مشروع انا وراجلي ديال القهوة، عندنا شي براكة، بغيت شي مساعدة. إلا بغيت شي مساعدة حطي التليفون، ولا كان شي واحد راه يتساعد معاك إن شاء الله، الله يسخر لك. حطي التليفون، حيت ماشي حنا جمعية ولا. حط التليفون، حطي التليفون وقولي لهم بغيت مساعدة كذا كذا، ولا كان شي تدخل مرحبا. فين يونس؟ ما بقاش معايا اخويا سي محمد، ما بقاش معايا. هذه هي الفكرة ديال الوكالات. كي جاتكم صحاب الخيل؟ كي جاتكم هذه الفكرة هذه؟ يعني الوكالات castrer بلا ما نديرو لا ياجور لا حتى شي حاجه، كيطلب حديدات بحال هكا، كروشيات في الحيط صافي، كنهزو عليهم. الشرابات تا هما كيطلعوا يهبطوا بال réglage، يعني داكشي ناضي، اللهم بارك. ها شوف يا سلام. السلام عليكم اخي زين الدين، واش مش نشوفوك شي نهار مع شي تبوريده؟ مرحبا اخويا، مرحبا، انا موجود، مرحبا، نتبورد ليكم اسيدي، مالنا حنا. غير نزكي هادشي ونقاد، يلاه كنقادو تما. شو البويب كي جا بالزرق، جا زوين، نديرو ليه الصفر والزرق. الدواء ديال المعدة والامعاء ممكن ترسل الى اسبانيا؟ ارسل لاسبانيا خويا عبدو، عبدو مرحبا. البارحة خوت الناس اللي تقداو العسل من عندي كنعتذر لكم، ولا على الواتساب غير احسن. شريج الصغير احسن. العمل السليم، العقل السليم في الجسم السليم. نعم، انا اللي واحد السيد واحد ال commentaire، جوج كومونتيرات اللي البارح ما عجبونيش. الانتقادات ماشي مشكل، مزيان، ولكن هادو متتبعين ديالي، هاد جوج انتقادات علاش ما عجبونيش؟ لان مواليهم كنحترمهم وهما كيحترموني، فما عرفتش كيفاش تكتب هذاك ال commentaire. وقال لي الرد عليه وقال لي الخيل بعد منهم ما تعرفش ليهم. اسمعي اخي الكريم، ما كاينش شي واحد كيتزاد ولد 9 شهور كيعرف لشي حاجة. شنو هو وتبان فاش ديرو؟ ما عرفتش اش قلتي. ابتكار ناقص هاد المرة. ايه ناقص، من حقك تقول ناقص. علاش؟ لانك ما شتيش في ال finition اللي غيتحط، وهادي ما شتيش. نخليو صحاب التبوريده يقولوا لينا شنو هو اللي ناقص فيه. المهم هذا مزيان، قال لك ناقص، ابتكار ناقص، مزيان. اعطيني علاش ناقص، انا غادي نوريه لك في السطل راكب فيه، اعطيني علاش ناقص. ممكن تبان لك ناقص. ها انا السطل كيتباعوا ديال الخيل castré كيتحطوا في سميتو. اعطيني فكرتك علاش ناقص، ماشي تقول لي ناقص وتسكت. انا كيعجبني نكمل الفكرة. ها انت راه كاينين معانا صحاب التبوريده، كاين معانا. شنو اللي ناقص فيه؟ شنو هو اللي ناقص فيه؟ والتبن فاش ديرو؟ راه كلشي ديرو هنا خويا، راه سطل كبير، يمكن ما كيبانش في الكاميرا، راه سطل كبير اخويا، راه سطل كبير. شتي راه سطل كبير. على ملي كدير ليه المجور فاش كياكل كدير ليه واحد سميتو، راه كديروا ليه صغير، ما كديروش ليه كبير. هذا راه كبير. سبا انا جاي واخا راه كبير خويا عز الدين. واحد ما توجد معلم، كل شيء يجي مع الوقت. شجعوا ابناءكم ولو بكلمه جميلة. بارك الله فيك اخويا رشيد، تحية لك. لا ناقش معايا، ما تشجعنيش، انا ما عنديش مشكل في التشجيع. انا ناقش معايا الشخص اللي قال لي دابا ابتكارك ناقص هاد المرة، شنو اللي ناقص فيه؟ يعني درت هنا خريصات، ها هما صحاح، ها هما صحاح. العود غادي ياكل واقف، رجليه لتحت خاوي. ابتكار مزيان، بارك الله فيك. يعني لتحت غيبقى خاوي، ما طلعناش الحيط من التحت. هذا كيتحيد، الا درتيه بالحيط راه ما يتحيدش. هذا كنحيدوه، كنغسلوه، نعقموه، نقادوه، ونعاودو نرجعوه. اعطيني شنو هو اللي ما عجبكش في هذا الابتكار هذا، شنو هو اللي ما عجبكش فيه؟ حيت الوكالة كتبان صغيرة. لا خويا راه كبيرة، راه كبيرة. هادو راه السطوله الكبار، هادو راه السطوله الكبار اخويا. حيت هنا بانت لك صغيرة، لا راه السطوله كبار هادو، كاينين الصغار وكاينين هاد الكبار هادو. بالتوفيق والنجاح الدائم، بارك الله فيك. دي شيء مزيان. ناقص حيت الخيل كيحرك راسو بزاف. هذا راه fixe، راه fixe اخويا الغزال، fixe. ها انت fixe ودي العزيز، مزيان تتناقش معايا الحال. ترى درت ليهم خدمة ناضيه. شوف شوف، ما غادي يتحركش، غادي يتفيكسا مع الحيط. شتي هال السميته ديالو، ال pièce ديالو، ال support ديالو راه صحيح داكشي، راه والله لا حركو العود واخا. يلا شكرا لكم. هذا هو الابتكار ديالنا ديال اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتحية لكم، ونخليكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في الفيديو المقبل باذن الله نشوفوا اشنا هو الجديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. اما الشخص اللي حنا البارح اللي بقينا معاه حتى قادينا عليه الامور حتى لينا وقت، فالحمد لله وصل بخير وعلى خير. l'R4 وصلت بخير وعلى خير. المشروع ديالو الله يسخر ليه والله يسخر لكم نتوما، وشكرا لكم احبابي في الله على المتابعة، الله يعاونكم.